السلام عليكم. فيديو ال 25. لا فرح دايم ولا حزن دايم، الحياة عاملة زي موج بحر، شوية فوق شوية تحت. مش هتلاقيها ماشية مع أي حد في الدنيا طول الوقت حلوة، ولا هتلاقيها برضو ماشية طول الوقت وحشة. ما تتمناش تعيش حياة أي حد، اتمنى تعيش حياتك أنت. اكتب كده حياتك كأنك بتكتب قصة خطيرة تكون بتاعتك أنت مش بتاعت أي حد. لذلك امشي في مسارك أنت وما تبصش على حياة أي حد. أنا بكلم نفسي، تمام؟ المشهد كده كده كله مكتوب عند ربنا. كل القصه اللي احنا بنعيشها دي كده كده اتكتبت وخلصت، واحنا بس بنعيد تمثيل المشهد. فما علينا الا السعي واننا نعمل اللي علينا، اما النتيجه فهي مش بتاعتنا. ما تزعلش نفسك عشان اي حاجه نفسك فيها وما جاتش. كلنا بمفهوم يعني العبد الفقير الله اللي بيكلمك الوقت ياما كان نفسه في حاجات وما حصلتش، لربما لو كانت جت كانت اذتني وضرتني وضيعت لي الدنيا خالص. مش لازم تبقى بيرفكت في كل حاجه، ولا لازم كل حاجه تمشي بالمسطره. الحاجه الوحيده اللي تسعى انها تكون طول الوقت كويسه هي علاقتك بربنا، لان دي الحاجه الوحيده اللي هتنفعك، ودي الحاجه الوحيده اللي احنا اصلا جايين عشانها هنا، لان ربنا قال وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. فدي مهمتنا الاساسيه. وهذا لا يعني ان احنا نفضل قاعدين في المسجد طول الوقت، لا، ده يعني ان احنا نشتغل ونعمل كل حاجه، لان ربنا برضو قال وقل اعملوا فسيرى الله عملكم